كامل نمروا بايام نحسوا روحنا بلي احنا بلا قيمة، surtout كي نقعدوا في الدار بلا خدمة بلا هدف. بصح الحقيقة تاع الصح، البيت ما راهوش يمنعك من النجاح. ابدي بخطوة صغيرة اليوم، رتبي افكارك، اخدمي على روحك كل يوم شوية، راكي تقدري توصلي بعيد. هذا الفيديو كلام من القلب لكل امراة حابة ترجع طاقتها وتعيش حياتها بثقة من جديد. مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، فيديو من القلب يا حبيباتي، فيديو لكل امراة راهي تحس روحها باللي راهي ناقصه في هالدنيا، باللي ما عندها حتى هدف، باللي ما عندها حتى قيمة، تشوف روحها دايما صغيرة قدام الناس. اليوم هذا الفيديو راح يرجع لك الثقة تاعك في روحك حبيبتي. ماذا بيكي تكملي la vidéo حتى الاخر، تشتركي في القناة، تفعلي زر الجرس باش يلحقك كامل الجديد تاعي. ومرحبا بك، هذه قناتي الثانية روتينات ام لطفلين اثنين، واللي حبت تشوف روتيناتي تدخل قناتي الاولى روتينات ام لطفلين. السلام عليكم حبيباتي، مرة واحدة أخرى. اليوم حبيت نحضر مع كل وحدة راقدة في دارها حاسة روحها ما تسواش، راكي حاسة روحك راقدة خلاص ما عندك حتى قيمة، الناس ما تحبكش، الناس ما تقيمكش، ما عندها حتى فايدة. نحب نقول لك حبيبتي كلمة من القلب، انتي كامرأة وكأم وكبنت، ما خلقكش ربي في هذه الدنيا حتى دار لك الدور تاعك، عندك دور في هذه الدنيا. ça dépend واش يكون، ماشي شرط انك تكوني قريتي وخدمتي بقرايتك وتكوني عندك دبلومات وتخرجي كل يوم وعندك استقلالية وحريه ماليه. لا لا، ماشي شرط هذا الشيء باش تكوني انت امراة وتكوني انسانه عندك قيمة وتكوني انسانه عندك مكانه في هذه الدنيا ولا في المجتمع تاعك ولا في دارك ولا في المحيط اللي راكي محيطه فيه. حبيت نقول لك حاجة برك، ماشي عيب تكوني في الدار، العيب انك تكوني بلا هدف. صدقيني حبيبتي عندك هدف، سقسي روحك. حبيت اقعدي هكا سقسي روحك هذه اللحظة، عندي هدف انا في الدنيا تاعي، وشنو الهدف تاعي؟ كاين بزاف نساء يربطوا قيمتهم بالخدمة، بالدراهم، بالشهادة، بالخروج، بصحابات، بعفايس ما عندهم حتى معنى. بصح صدقيني يا اختي العزيزة، قيمتك ماشي في هذا الشيء، قيمتك في واش ديري بنفسك كل يوم، وشنو نهارك، كيفاش راكي تجوزي نهارك، هذه هي القيمة تاعك كيفاش تكون. كي تنوضي وتنظمي دارك، كي تطيبي لولادك، تقومي براجلك، بولادك، بروحك، كي تهتمي بحالتك النفسية انتي تاعك. اول حاجة انك تهتمي باشيائك النفسية، parce que النفسية تلعب دور في حياة الانسان. كي تربي ولادك بالنية، كي ديري الفريضة تاعك تجاه ربي سبحانه ودينك وتقراي قرآنك وتكوني هذيك الزوجة والأم المثالية، تكوني انتي مثالية قبل كلش روحك. كي ديري حاجة جديدة، هذاك هو النجاح. أي حاجة جديدة حتى كنت تكون صغيرة ذيك الحاجة، هذاك هو النجاح بالنسبة لك. تفرحي بأبسط الأشياء، ما تحوسيش الأشياء اللي راهم عند غيرك، ولا ربي اللي رزقهم لغيرك، ولا ربي مد لفلان وفلتان وفلان وانا لا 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 حبيبتي. كي تهتمي بروحك وتكوني قنوعة بهذاك الشيء اللي عطاهولك ربي، ودايما تحمدي ربي على الشيء اللي عطاهولك، بفرح، بقلب رحب، ما تخزيش في إنسان وتحسدي الأخرى وفلانة دارت وفلتانة عملت. لا لا، ترضي بواش طالك ربي واش قسم لك ربي، تما هذاك هو النجاح الحقيقي، هذيك هي القيمة الحقيقية تاعك حبيبتي. لازم تعرفي الحاجة اللي لازم تعرفيها، الهدف ماشي لازم يكون كبير، يقدر يكون هدف صغير يغير لك حياتك. انتي برك ما كيش تشوفي فيه، راكي تخزري واش عندهم الغاشي، واش ربي يمد فلانه وفلتانه. شوفي في ابسط الاشياء. ونقول لك حاجة لازم تعرفيها، البيوت اسرار، ما كيش تعرفي فلانه ولا فلتانه كش راهي عايشه. الناس راهي مظاهر، انتي راكي تتخدعي بهذوك المظاهر، بالك تكوني انتي عايشه 1000 مرة من هذيك اللي راهي تبين لك هذوك المظاهر وانتي ما على بالكش. صدقيني حبيبتي، وحده ما حتجي تقول لك بلي راني هنا هكا وهكا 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 وهكا، لا لا، كل وحده تحوس تبين ال côté المليح من حياتها، باش ما تخليش الناس يستصغروها، باش ما تخليش الناس، وانتي راكي تخزري لهذاك ال côté وناس يا ربي واش طالك. هذه ديريها هكا في راسك بلي ماشي واش راكي تشوفي هو الحق، الحقيقة. فهمتيني حبيبتي؟ حبيت نقول لك حاجة واحدة اخرى، ما تسنيش الحاجة. تجيك من برا. ابداي من دارك، من غرفة نومك، ابداي من المراية اللي راكي تشوفي فيها روحك كل صباح، ابداي من تم. قولي لنفسك انا نقدر، انا نستاهل، واليوم رايحة نبدا. يقول لك اقداركم تخرج من افواهكم، كيما خرج هدرتي راح يكون القدر تاعك. صدقيني حبيبتي، هدري الحاجة المليحه. ربي دايما الانسان يحب العبد تاعو انه يكون متفائل، تفاءلوا خيرا تجدوه. دايما تفائلي الحاجة المليحه، تضحكي في نهارك، نسي الهموم تاعك. ديري في بالك بلي الناس كامل راهي عندها همومه، لكن تعرف كيفاش تتصرف معها. كي تشوفي وحده فرحانة وما على بالهاش وتقدر يكونوا جبال الدنيا عليها، بصح تعرف كيفاش تنظم روحها وكيفاش تفرح بابسط الاشياء اللي عندها. صدقيني حبيبتي، ابتسمي ابتسمي ثم ابتسمي. السر ماشي في الخدمة، السر في النية. شوفي حبيبتي، خدمي دارك بحب، اهتمي بنفسك، اهتمي براجلك، اهتمي بولادك، وراح تشوفي الفرق. والله غدوه تشكري روحك، تقولي سبحان الله نفس الحياة لكن بدلت التعامل مع الحياة تاعي. هذا ما كان. صدقيني حبيبتي، ما تنسوش يا البنات، القوة الحقيقية ماشي في المكان اللي راكي فيه، مهما كانت ظروفك، مهما كانت حالة دارك، مهما كانت مشاكلك. صدقيني حبيبتي، القوة الحقيقية كيفاش راكي عايشة وكيفاش راكي تتصرفي. شوفي حبيبتي، حبيت من كل وحده شافت الفيديو ولحقت لهنا تخلي لي تعليق نحس بيك حبيبتي. خلي لي تعليق نعرف بعد الكلام اللي سمعتيه وشنو التغير، وشنو هم المشاعر اللي تغيروا فيك، وشنو هو الاحساس اللي حسيتيه. est-ce que حسيتي باللي نتيا راكي ظالمه روحك، باللي نتيا راكي مقصرة مع روحك وتشوفي غير الاشياء السلبية ديالك؟ est-ce que انتي راكي تشوفي غير الاشياء السلبية؟ ركزوا على الاشياء الايجابية اللي في حياتكم، مهما كانت صغيرة ومهما كانت تفاصيلها كبار. وما تقوليش ما دام انا ما قريتش وماشي خدامه وقاعدة غير في الدار معناتها ما عنديش قيمة. لا لا حبيبتي، قيمتك انتي في روحك. تقدري تكوني انتي احسن من اللي هذيك قرات وتعبت وخرجت ودارت وعملت، لكن ما كيش مقدره هذيك القيمة تاعك. كوني دايما فخورة بروحك، حتى ولو كان ما يشوفك حتى واحد، بينك وبين روحك كوني فخورة روحك، اشكري روحك، حبي نفسك. قيمتك هي انت اللي تصنعيها، ما كاين حتى واحد حيصنع لك قيمتك، واحد ما حيصنع لك الابتسامة، واحد ما حيصنع لك الفرحة تاعك. انت هي الانسان الوحيدة اللي تقدري تنقذي روحك من المستنقع اللي راكي دايرة روحك فيه. هنا حبيباتي الغاليات لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم وان شاء الله تكون لقات استحسانكم. ان شاء الله تكونوا اشتركتوا معايا في القناة وفعلتوا زر الجرس. ولا عجبكم هذا النوع من الفيديوهات، نقول لكم حبيباتي اطلبوهم مني، خلوا لي في les commentaires est-ce que عجبكم التحفيز هذا. اكيد اكيد راح نكثر لكم من نوع هذا من الفيديوهات. وهنا لحقنا نهاية la vidéo، ما غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، الى اللقاء.